بعد وفاة السلطان طغربك مؤسس دولة السلاجقة عام 455 هجريا، خلفه في الحكم ابن أخيه ألب أرسلان، لتبدأ الدولة السلجوقية عهدا جديدا في صراعها مع الدولة البيزنطية. ذلك العهد الذي كان بداية للحروب الصليبية التي استمرت قرنين كاملين من الزمن. فكيف وصلت الأمور إلى تلك الدرجة؟ في الجزء الثاني من سلسلة دولة السلاجقة نستكمل معكم رحلتنا التاريخية عن الدولة السلجوقية في حلتها الجديدة بقيادة ألب أرسلان. فابقوا معنا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل وضع الجرس ليصلكم كل جديد. ألب أرسلان، أو كما يعني الأسد الشجاع، هو عضد الدولة محمد بن جغريبك داود بن ميكائيل بن سلجوق بن دقاق. عرف بين الناس بسيرته الحسنة، إذ كان رجلا صالحا عادلا حريصا على مصالح الرعية، رحيما بالفقراء، بارا بأهله، فارسا عظيما وقائدا ماهرا. اعتمد ألب أرسلان منذ تولية زمام السلطة على تثبيت أركان حكمه في البلاد التابعة للدولة السلجوقية، قبل التطلع إلى توسيع رقعة الدولة وإخضاع أقاليم جديدة إليها، والعمل على الوحدة السياسية والثقافية بين أقطار الدولة السلجوقية. وبعد أن استقرت الأوضاع في الدولة، توجه ألب أرسلان ببصره نحو الدولة البيزنطية لنشر الإسلام فيها، فبدأ السلاجقة غارتهم على الأراضي البيزنطية. ففتح هارون بن خان منطقة ارتاح عام 460 هجرية، الأمر الذي دفع البيزنطيين بقيادة الإمبراطور رومانوس الرابع إلى مهاجمة حلب، حيث تمكنوا من الانتصار على قوات المسلمين، غير أن رومانوس اضطر إلى الانسحاب بسبب نفاذ المؤن من ناحية، بالإضافة إلى ورود أنباء أن القوات التركية بقيادة الأفشين قد توغلت في الأراضي البيزنطية وفتحت مدينة عمورية، وأنها بصدد التوجه نحو العاصمة القسطنطينية من ناحية أخرى، الأمر الذي أجبره على العودة إلى بلاده. كان ألب أرسلان يطمح إلى ضم بلاد الشام ومصر إلى الدولة السلجوقية، ففي عام 462 هجرية هاجم ألب أرسلان الدولة المرداسية الشيعية في حلب، وأجبر أميرها محمود بن صالح على إقامة الدعوة للخليفة العباسي بعد أن كان تابعا للخليفة الفاطمي. كما أرسل قائد الترك أوتيس الخوارزمي إلى جنوب الشام، حيث استطاع الاستيلاء على الرمل وبيت المقدس وطبرية من الفاطميين. كذلك حاول ألب أرسلان الاستيلاء على حلب حتى يمنع أي محاولة التفاف من جانب البيزنطيين من جهة الجنوب، لكن محاولاته باءت بالفشل، فقرر التفرغ لمواجهة الخطر البيزنطي الذي كان بصدد مهاجمة مدينة خرسان. فعمل على عقد صلح مع محمود بن نصر أمير حلب، نص على أن يظل محمود أميرا على حلب، على أن يكون تابعا للدولة السلجوقية ويدعو للخليفة والسلطان السلجوقي. كذلك تصالح مع سكان الراها بعد أن فشل في ضمها إلى الدولة السلجوقية. أما يافا فقد هرب حاكمها رزين الدولة الفاطمية، فألغى القائد أوتيس الدعوة للخليفة الفاطمي المستنصر بالله، وخطب للخليفة العباسي والسلطان السلجوقي. وهكذا تفرغ ألب أرسلان لقتاله مع الدولة البيزنطية. كما ورد في كتاب دولة السلاجقة، فقد بدأت الحرب مجددا بين الدولة السلجوقية والدولة البيزنطية عندما اتجه ألب أرسلان لفتح بلاد الكرجي، فقد كان سكان الكرج يكثرون من الغارات على أذربيجان، فكانوا مصدر قلق لسكان المنطقة. هكذا عزم ألب أرسلان على فتح بلاد الكرجي،
وفي الطريق إليها أرسل ألب أرسلان قوة عسكرية بقيادة ابنه ملكيشاه استطاعت فتح مدن وحصونا بيزنطية منها مدينة مريم نشين وحصن سرماري، كما استطاعوا التوغل في الأراضي الإرمينية. أمام هذا التوغل السلجوقي اضطر ملك الكرج إلى مهادنة ألب أرسلان فصالحه على الجزية، وهكذا أصبح الطريق ممهدا إلى الأناضول أمام السلاجقة الذين هاجموا المناطق الحدودية واستولوا على دروب الأومانوس عام 459 هجرية. وفي العام التالي أغاروا على قيصرية حاضرة كبادوكيا وواصلوا تقدمهم إلى نيكسار وعيموريا عام 461 هجري وإلى قونيه في السنة التالية، ثم خونية في العام الذي يليه. وهكذا تمكن السلاجقة من فتح بلاد الكرجي وجزءا كبير من أرمينيا. أمام تلك الفتوحات المتتالية أدرك الإمبراطور البيزنطي الخطر الذي يهدد بلاده، فجهز جيشا جرارا قوامه 300,000 جندي لملاقاة جيش المسلمين الذي قيل إنهم كانوا قرابة 15,000. وعندما علم ألب أرسلان باقتراب الروم لم يكن لديه الوقت الكافي لاستدعاء مدد أو تجهيزات من البلاد التابعة له، فأرسل إلى ملك الروم يعرض عليه المصالحة، غير إن ملك الروم رفض العرض وقال: هيهات لا هدنة ولا رجوع إلا بعد أن أفعل ببلاد الإسلام مثل ما فعل ببلاد الروم. أمام رفض إمبراطور الروم للصلح، احتسب ألب أرسلان نفسه ومن معه عند الله، وبدأ المسلمون الاستعداد للمعركة الحاسمة التي عرفت باسم معركة مالازيكارد نسبة إلى المكان الذي وقعت فيه. واندلعت الحرب في 25 من شهر ذي القعدة عام 463 هجري، وبالرغم من عددهم القليل جدا مقارنة بجيش الروم، إلا إن النصر كان حليف المسلمين، فانهزم الروم هزيمة ساحقة وقتل المسلمون من الروم وأسروا منهم أعدادا كبيرة. وكان على رأس الأسرى إمبراطور الروم نفسه الذي رفض الصلح، والذي افتدى نفسه ب1.5 مليون دينار، كما أطلق سراح الأسرى المسلمين في بلاده. وبانتصار المسلمين في معركة مالازيكارد والتي أطلق عليها المؤرخون اسم الملحمة الكبرى، وضع المسلمون حدا لنفوذ الروم، وأصبحت الأراضي البيزنطية تحت رحمة السلاجقة الذين انتشروا في آسيا صغرى ينشرون الإسلام فيها، وضموا إلى بلادهم مساحة تزيد عن 400,000 كيلومتر. كانت معركة مالازيكارد نقطة فاصلة في الصراع الإسلامي البيزنطي، إذ أدركت الدول الأوروبية بعدها الخطر الذي يتهددهم بانتشار الإسلام على هذا النحو، خاصة وأن الأوروبيون كانوا ينظرون إلى الدولة البيزنطية على أنها الحصن المتين الذي يحمي المسيحية ضد الإسلام. وبانهيار ذلك الحصن في معركة مالازيكارد كان على الدول الأوروبية أن تتحد لمواجهة المسلمين. ومع التحريض المستمر من قبل الباباوات مثل البابا جيرجوري السابع والبابا أوربان الثاني ضد الدولة الإسلامية، اتحدت الدول الأوروبية لتكوين الحملات الصليبية التي كان هدفها القضاء على الإسلام واسترجاع بيت المقدس من أيدي المسلمين، والتي بدأت في عام 490 هجرية لتستمر قرنين كاملين من الزمن، ارتكبت خلالها مذابح مروعة في حق المسلمين وغير المسلمين لا يمكن للتاريخ نسيانها. وبالعودة إلى ألب أرسلان نجد أنه بعد قضائه على الخطر البيزنطي في موقع مالازيكارد، انصرف ألب أرسلان لمواصلة القتال في إقليم ما وراء النهر وعبر نهر جيحون. عندما تعرض لطعنة قاتل من قبل أحد الثائرين ويدعى يوسف الخوارزمي، فنقل إلى خيمته جريحا، حيث توفي من أثر تلك الطعنة عام 465 هجرية وهو في 40 من عمره.
ليتولى بعده ابنه ملكشاه حكم الدولة السلجوقية. كان السلطان ملكشاه في 18 من عمره عندما تولي الحكم الدولة السلجوقية التي كانت في أوج قوتها. فما الذي ستسفر عنه الأمور يا ترى؟ هل سيسير السلطان ملكشاه على نهج أبيه؟ هل ستستمر الدولة السلجوقية بنفس القوة التي كانت عليها في عهد طغربك وألب أرسلان؟ ما هي التحديات التي ستواجه السلطان ملكشاه؟ وكيف سيتمكن من مواجهتها؟ كل هذا وأكثر ستعرفونه في الحلقة الثالثة من دولة السلاجقة، فبقوا معنا.